Je te dis bonjour, tu me dis bonjour, on se dit bonjour et bonne journée. Je te dis au revoir, tu me dis au revoir, on se dit au revoir et à bientôt. مرحبا، أنا نورما. أهلا وسهلا فيكن مرة جديدة بحصة اللغة العربية. اليوم كمان عندنا حرف جديد رح نتعلم مع بعض كيفية كتابته منفصل أو متصل، وكمان رح خبركن عن أكبر حيوان موجود على الكرة الأرضية. بدكن تعرفوا شو هو أو مين هو؟ لاقوني بعد أغنية الأبجدية. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زي، سين، شين، صاد، ضاد، طه، ظه، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، هاء، واو، ياء. ألف، أسد، باء، بيت، تاء، تاج، ثاء، ثوب، جيم، جمل، حاء، حمار، خاء، خروف، دال، دجاجة، ذال، ذرة، راء، رفش، زاي، زهرة، سين، سمكة، شين، شمس، صاد، صوص، ضاد، ضفدع، طه، طائرة، ظه، ظرف، عين، عصفور، غين، غزال، فاء، فراشة، قاف، قبعة، كاف، كرسي، لام، لعبة، ميم، منظار، نون، نحلة، هاء، هرة، واو، وزة، ياء، يمامة. هذه هي الأبجدية، هيا نردد يا أصحاب. الحيوان اللي رح أحكيكن عنه اليوم هو أكبر حيوان، هو الحوت. اليوم معي صورة عن واحد من أنواع الحيتان الموجودة بالعالم. الحوت حجمه كتير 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 كبير ووزنه كتير كتير، والحوت بتعرفوا إنه بيتنفس مثلي ومثلكن، بيتنفس إيه بده هوا. الحوت عنده فتحة على راسه، هيدي الفتحة هي اللي بتخليه ياخد هوا. بينزل بالمي وبيطلع بياخد هوا، بيرجع بينزل بالمي وبيطلع وبياخد هوا. بتعرفوا إنه الحوت بينام نص نومة، ليه؟ لأنه إذا نام كتير بيغرق وبيموت، مشان هيك بيقولوا عنه إنه بينام نص نومة، ما بينام نوم عميق. والحوت كمان بيغني، عنده صوت كتير قوي بيوصل لبعيد. فإذا تعرفتوا على أكبر وأكبر وأتقل حيوان يلي هو الحوت. حوت، انتبهتوا؟ حوت. فإذا أول صوت من كلمة حوت هي الحاء، اسمها الحاء وصوتها ح. رح أعرفكن اليوم نتعلم على حرف الحاء، اسمها الحاء وصوتها ح. ح. يلا رددوا ورائي، الحاء ولفظها أو صوتها ح. بعد مرة، الحاء اسمها الحاء ولفظها ح ح ح. يعني وقت اللي بتكونوا بردانين وبتعملوا هيك هيدا الصوت يلي نحن بدنا نطلعه بس نشوف هيدا الحرف. وكمان الحاء في إلها أشكال، إن كانت منفصلة بيكون شكلها هيك، حاء منفصلة. الحاء منفصلة يعني ما بتمسك حدا، ما بدها حدا يمسكها. والحاء عنا الحاء ماسكة متصلة، ماسكة من جهة واحدة، بتمسك من جهة واحدة. وين بنشوفها؟ مزبوط، بنشوفها في أول الكلمة، متصلة، حاء متصلة، موجودة عادة هيدا الشكل بنشوفه بأول الكلمة. وكمان عنا الحاء متصلة أو ماسكة من جهتين. تتذكروا أنا عم بقلكن ماسكة حتى تنتبهوا كتير منيح إنه بتمسك من الميلتين، من هيدي الميلة ومن الميل التاني الحرف يلي حدها أو اللي قبلها. حاء ماسكة جهتين أو متصلة. وآخر حرف، آخر شكل للحاء هي الحاء ماسكة بآخر الكلمة. حاء ماسكة بآخر الكلمة متصلة. تذكروا كتير منيح أشكالهم، لأنه هول الأشكال نحن بنشوفهم مطبوعين بالكتاب، بينما نحن ما بنكتبهم بهالطريقة. هلأ بعد شوي رح نشوف كيف بنكتبهم. الحاء، بتعرفوا عندي محفوظة صغيرة عن صوت الحاء كتير مهضومة. الحاء فارغة البطن. انتبهوا طلعوا، ما عندها شيء لأنه هيدا بطن وفارغة البطن. جائعة تطلب تفاحا أحمر فواحا. بدها تفاحة حمراء حمراء فواحا. فإذا الحاء فارغة البطن جائعة تطلب تفاحا أحمر فواحا. الحاء تنام على القطن في الليل، على القطن في الليل، وفي كل صباح تستيقظ مثل الفلاح. رح ارجع عيدها بعد مرة، جربوا احفظوا وتذكروا الكلمات. الحاء فارغة البطن جائعة تطلب تفاحا أحمر فواحا. الحاء تنام على القطن في الليل وفي كل صباح تستيقظ مثل فلاح. تذكروها، اسمها الحاء وصوتها ح. الحاء وصوتها ح. الحاء فارغة البطن جائعة تطلب تفاحة أحمر فواحة. الحاء تنام على القطن في الليل وفي كل صباح تستيقظ مثل فلاح. هلأ صار الوقت إنه نلعب سوا. مثل العادة أنا رح أقول كلمات، عليكم تسمعوا وتركزوا كتير منيح، والكلمة الموجود فيها صوت الحاء بدكم تعملوا كأنه جوعانين مثل الحاء فارغة البطن ما فيها شيء. جاهزين؟ يلا رح نقول 4 كلمات فيهم صوت الحاء، وجرب مرقكم كم كلمة مش موجود فيهم صوت الحاء. اسمعوا منيح وركزوا كتير منيح. أول كلمة حمار. حمار، أحسنتم. حاء فارغة البطن، أحسنتم. حاء. كلمة أخرى، سيارة. سيارة، شفتك تغلبطت. اسمع وتركز كتير منيح. نرجع نقول بعد كلمة، حوت. حوت، ممتاز. حوت فارغة البطن، ما فيها شيء ببطنها، فاضي. كلمة بعد كلمة أخرى، قلم. قلم. قلم، لا يوجد صوت الحاء، ما في حاء بالقلم. ركزوا أكثر. كلمة أخرى، كلمة أخرى، حبل. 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 حبل، ممتاز، فيها صوت الحاء. بعد كلمة، حمام. حمام، أجل حمام. برافو يا شاطرين، كثير كثير منيح. فإذا كمان برجع بقدر أقول لكم إنه فيكم تلعبوا أنتوا وأصحابكم هيدي اللعبة مع بعض. جربوا تحذروا بعضكم الكلمات وتعرفوا إذا فيها صوت الحاء. حبل، حبل، حوت، حوت، حمام، حمام، حمار، حمار. صار وقت نتعلم كيف نكتب الحرف على لوح، بس قبل رح نعمل مراجعة سريعة للأصوات الطويلة والأصوات القصيرة. وبرجع بكرر، الأصوات الطويلة والقصيرة لازم نحفظهم. أول صوت من الأصوات الطويلة مثل شكلها اسمها الألف، وصوتها أو لفظها آ. اسمها الفتحة وصوتها أ. اسمها الواو ولفظها أو. اسمها ضمة ولفظها أو. اسمها الياء ولفظها إي، واسمها الكسرة ولفظها إي. هلأ خلينا نرجع نعمل له مراجعة على اللوح ونشوف كيف بنكتبهم. اسمها الألف ولفظها آ، اسمها الفتحة ولفظها أ، ومثل ما قلنا الفتحة بتطير عادة، بتضلها طايرة فوق الأحرف. اسمها الواو وبتقعد على السطر. اسمها ضمة، كمان الضمة الواو بتطير. وآخر صوت من الأصوات الطويلة الياء إي، والكسرة يلي بتكون تحت عم تسبح. هلأ حرف الحاء، نحن قلنا ورح ارجع عيد انه الحاء بنشوفها مطبوعة بالكتاب بشكل، بس نحن وقت اللي بدنا نكتب رح نكتبها بشكل تاني. ركزوا كتير منيح، اتركوا كل شي من ايديكم وطلعوا كتير منيح على اللوح حتى نكتب الحاء. okay؟ يلا. الحاء منفصلة او الحاء يلي ما بتمسك، منفصلة. منبلش من عن السطر، انتبهوا كتير منيح. بنطلع، انتبهتوا؟ بنطلع، بنمشي، وبنرجع بننزل ببرمة مثل العين. انتبهتوا؟ رح ارجع اكتبها مرة تانية، انتبهوا كتير منيح. كأنها مثلث بس بالقلب. رح ارجع اكتبها، نقطة، من النقطة نطلع، بنمشي، وبنرجع على النقطة، بنرجع على النقطة وبنبرم لتحت. مش صعبة، بدها شوية تركيز. ركزوا، رح اكتبها بعد مرة، ركزوا كتير منيح. نقطة، نطلع، بنمشي، وبنرجع على النقطة وبنبرم البرمة. فإذا هيدي الحاء، هيدي الحاء منفصلة، يعني ما بتمسك حدا، ما بدها حدا يمسكها. بينما الحاء الماسكة في أول كلمة أو متصلة بأول كلمة من جهة واحدة، شوفوا شو بده يصير فيها، كأنه المثلث بيوقع على السطر. يعني نحن كنا كاتبينه واقف، هلأ بده يقعد على السطر. انتبهتوا للفرق؟ هون كأنه بالقلب، هون بيقعد على السطر. من النقطة بنطلع لفوق وبنعمل مثلث على السطر، على الخط، له ايد. فإذا ماسكة من جهة واحدة، متصلة، متصلة. هلأ الحاء المتصلة من جهتين أو ماسكة من جهتين، بدي اياكم تركزوا كتير كتير منيح، لأنه الحاء تتحول، تتغير كليا، ببطل في مثلث. شوفوا كيف شو بصير فيها. هيدي الايد، تخيلوا معي كأنه ايدها عملتها هيك، بتشيلها، بترفعها. شوفوا كيف بترفعها من هون وبتعليها لفوق. رح جيب لون تاني حتى تميزوا. فإذا هيدا الزيح يلي هون، تخيلوا معي كأنه عم بيطلع لفوق وبيصير هيك. وشوفوا كيف بيصير شكلها، ببطل في عنا هون، بيصير شكلها بهيدي الطريقة. الحاء ماسكة من جهتين، ساعتها بتمسك من هون وبتمسك من هون. رح ارجع اكتبها على الزيح الثاني تحت، تنكتب هيك. كتير سهلة وبسيطة، بدها شوية تركيز. يعني تخيلوا معي، هي مسكرة متصلة في أول كلمة، ماسكة من جهة واحدة، تخلت عن إيدها المسكرتها وفتحتها طلوع، فتحت إيدها تتمسك الشخص الثاني اللي حدها. فإذا الحاء أو الحرف الثاني اللي حدها، الحاء ماسكة من جهتين. أما الحاء الماسكة في آخر الكلمة بتشبه الحاء الماسكة من جهتين، بس شو بصير بهيدي الإيد؟ شوفوا كتير منيح، نكتبها هيك. بس حارجع اكتبها مرة تاني. فإذا شكلها كأنه حاء ماسكة من جهتين وبنعمل لها البرمة تبعولها من تحت. فإذا الحاء ماسكة في آخر الكلمة، الحاء منفصلة، الحاء متصلة، متصلة من جهتين موجودة في وسط الكلمة، والحاء متصلة أو ماسكة من جهة واحدة موجودة في أول الكلمة. هيدي حرفنا لليوم، اسمها الحاء وصوتها ح، حاء ح. كيف منشوفها مع الأصوات الطويلة والأصوات القصيرة؟ فإذا مثل العادة، مثل ما قلنا الحاء بكل أشكالها فينا نشوف مع الأصوات القصيرة، ممكن فوقها، ممكن تحتها، وممكن حتى الواو تكون فوق كل الأحرف بكل أشكالهم. والحاء الماسكة كمان بتمسك الألف وبتمسك الواو وبتمسك الياء. حا، حو، حي. يلا مع بعض، حا، حو، حي. ح، حي، حو، ح، حي، حو، حا، حو، حي. هلأ رح اكتب كلمات ورح نقرأ الكلمات سوا. طلعوا منيح هلأ. أول كلمة يلا مع بعض، شو أول صوت؟ شو أول حرف عم نشوفه؟ ش، مزبوط، ش. اسمها الشين، ش. شو صوتها؟ ش، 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 ر، ح، ش، ر، ح. شين ماسكة من جهة واحدة، ماسكة الراء، والحاء منفصلة ما بتمسك حدا. ش، ر، ح. كل صوت بصوته، كل حرف ورا بعضه، ما بدنا نسبق وما بدنا نخترع ونجيب أحرف مش موجودين قدامنا بالكلمة. جربوا على طول، ركزوا، الأحرف الموجودين قدامكم هن اللي بدنا نطلع لهم أصواتهم. يعني أول صوت، الثاني والثالث. ش، ر، ح، ش، ر، ح. كلمة تاني. يلا مع بعض. أول صوت هي الراء، ر، ر، ح، ماسكة من جهة واحدة، ح، آ، آ، ب، ب، ر، ح، آ، ب. شو في تحت للراء؟ الكسرة، ر، ر، حاب، ر، حاب. عيدوا، ر، حاب. إذن أول صوت، ثاني، ثالث والرابع ورا بعضهم منا نقولهم ر، حاب، ر، حاب. آخر كلمة كلنا سوا، حا. تذكروا بس نشوف هيدا الشكل، تذكروا الصوت. بدكم تتذكروا الصوت بس تكونوا بردانين، أي صوت بتطلعوا؟ مزبوط. فإذا ح، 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 آ، آ، حا، حا، ر، إي، ر، إي، ر، حا، ر، س، س، حارس، حارس. okay، ما تنسوا حارس. شرح رحاب حارس، شرح رحاب حارس. عجلوا اكتبوهم لأنه رح ترجعوا أنا أكيد تتمرنوا عليهم بالبيت وتقروهم كتير منيح. فإذا حرفنا لليوم اسمها الحاء وصوتها ح، اسمها الحاء وصوتها ح، وشفناها حاء منفصلة، حاء متصلة بأول كلمة، والحاء متصلة من جهتين ومتصلة بآخر الكلمة. فإذا الحاء شفناها بأشكالها. جربوا أنتم بالبيت على طول على طول، رجعوا عيدوا الكلمات والأحرف كان قراءة أو كتابة حتى تصيروا كثير منيح باللغة العربية. هلأ صار وقت إنه أنا أكتب جملة على اللوح وأنتوا تحاولوا تكتشفوا وين موجود الحاء. يلا مع بعض. أول كلمة صارت حنان فإذا صارت حنان تحب تفاحة. صارت حنان تحب تفاحة. أول كلمة صارت، اسمعوا كتير منيح، صارت. عم نشوف أو عم نسمع صوت الحاء وقت اللي بقول كلمة صارت؟ طبعا لا، ما فيها، لا عم نشوفها ولا حتى عم نسمع. حنان، حنان، اسمعوا حنان، شوفوا حنان، مزبوط فيها صوت الحاء وماسكة أو متصلة من جهة واحدة. وشو في فوقها؟ في فوقها الفتحة، في فوقها الفتحة. حنان تحب، تحب. أول شي بدي منكم تركزوا على الكلمة اللي عم بقولها، تحب. عم نسمع صوت الحاء قبل ما تطلعوا عليها، عم تسمعوا صوت الحاء، تحب، تحب، مزبوط. هلأ اطلعوا كتير منيح وقولوا لي وين موجود الحاء؟ جربوا طلعوا منيح وركزوا. نحن قلنا الحاء في إلها شكل معين بس تكون بوسط الكلمة، بوسط الكلمة. فإذا وين ما نطلع؟ ما نطلع بوسط الكلمة. تحب، تحب. أين الحاء؟ مزبوط، موجودة هون. هيدا السن هو لصوت أو لحرف تاني، ولكن أنا بدي هيدي الحاء. شفتوها وين موجودة؟ ماسكة من جهتين، ماسكة الباء وماسكة تاء، ماسكة هون وماسكة من هالميل. الحاء ماسكة من جهتين. شو في تحتها للحاء؟ الكسرة. فإذا حي، حي. وآخر كلمة تفاحة، تفاحة. وين الحاء؟ مزبوط، كثير هينة وواضحة، موجودة بآخر الكلمة منفصلة، الحاء وفي فوقها الفتحة، ح، ح. رح نرجع نعيدهم. صارت حنان تحب تفاحة. ح، حي، ح، ح، حي، ح. فإذا بحصتنا لليوم تعلمنا حرف الحاء، اسمها الحاء وصوتها أو لفظها الح، وكمان شفنا الحاء كيف بنكتبها منفصلة، الحاء كيف بنكتبها متصلة، إن كانت بأول الكلمة أو بوسط الكلمة أو بآخر الكلمة. وانتبهوا، نحن قلنا الحاء بنشوفها مطبوعة على الكتاب بطريقة، نحن ما بنكتبها بالطريقة اللي بنشوفها على الكتاب، نكتبها بهيدي الطريقة. عجلوا واكتبوهن، لأنه أنا أكيد رح ترجعوا تتمرنوا عليهم كثير منيح بالبيت حتى تصيروا تكتبوها على السريع كثير منيح. وهلأ حان الوقت إنه نكتب مع بعض كلمات. وراي على اللوح في صور، رح نحاول نقول كلمات الصور اللي عم نشوفهم ونجرب مع بعض نكتب الكلمة. يلا، أول صورة يلي هي صورة نبع. نبع. عيدوا، عيدوا على صوت عالي، رددوا الكلمة نبع، نبع. ركزوا كتير منيح على الأصوات، اسمعوا الأصوات يلي عم تقولوها انتوا عم تقولوا كلمة نبع. مثل ما سبق وقلت لكم الكلمة هي مؤلفة من عدة أحرف، كل حرف له صوت، وكل صوت فينا نكتبه أو بالأحرى لازم نكتبه. فإذا أول صوت، أول صوت سمعته وقت قلت كلمة نبع، شو هو؟ أول صوت نبع، نون. أحسنتم، نون. نكتب نون. نبع، نبع، نبع. شو تاني صوت عم بسمعه؟ نبع، نبع. الباء، الباء. شو آخر صوت؟ نبع، نبع. العين، الع. أحسنتم. فإذا عنا هيدي الكلمة من كم حرف مؤلفة؟ مؤلفة من 3 أحرف، نون، الباء، والعين. نون، الباء، والعين. رح نرجع نتذكر بطريقة سريعة كيف نكتب النون والباء إن كانوا بأول الكلمة أو بوسط الكلمة أو بآخر الكلمة، وبنرجع بنعمل العين. فإذا رح نبلش بأول صوت النون. نون منفصلة، نون ماسكة من جهة واحدة متصلة، ماسكة من جهتين متصلة من جهتين، وماسكة في آخر الكلمة متصلة بآخر الكلمة. أما الباء ب كمان باء منفصلة، الباء متصلة، والباء متصلة، والباء متصلة بآخر الكلمة. انتبهتوا؟ الباء والنون نقطتها من فوق والباء نقطتها من تحت. الباء نقطتها تحت والنون نقطتها من فوق، ماسكة من جهة واحدة، ماسكة من جهتين، وماسكة في آخر الكلمة، منفصلة ومتصلة. أي شكل بدي أحط للنون؟ بأي شكل بدي أحطها من هالأشكال؟ المنفصلة أبداً، الماسكة بآخر الكلمة كمان ما فينا لأنه هي ببداية الكلمة، بوسط الكلمة طبعاً لا. فإذا بدنا نحط الماسكة بأول الكلمة أو من جهة واحدة، يعني متصلة. بمين بتتصل؟ بمين بتمسك؟ بالباء. بمين تمسك؟ بالباء. كمان الباء أنا كيف بدي أحطها؟ بأي شكل بدي أحطها؟ طبعاً بدي أحطها ماسكة. ليه؟ لأنه في حرف وراها كمان بيمسك. فإذا الباء بدها تكون متصلة من الجهتين، متصلة ماسكة من الجهتين. أي وحدة من هيدول الباء ماسكة من جهتين؟ أحسنتم، باء ماسكة من جهتين. فإذا تمسك النون، تمسك النون، نعمل لها سن ونحط لها نقطة. نب، نب. آخر صوت يلي هي العين، ع، ع، ما في حطها منفصلة أبداً، بدها تتصل بالباء. كيف شكلها؟ العين نحن قلنا منفصلة، العين ماسكة من جهة واحدة، العين ماسكة من جهتين، والعين ماسكة من جهة واحدة. وين بنشوفها؟ في آخر الكلمة. فإذا أي من هيدول العين، أي شكل من هالأشكال أنا رح أحط هون؟ هل هي المنفصلة؟ طبعا لا. هل هي ماسكة من جهة واحدة في أول كلمة؟ متصلة بأول كلمة؟ طبعا لا، لأنه صرنا بآخر الكلمة. بوسط الكلمة؟ كمان لا. فإذا بدنا نحطها ماسكة في آخر الكلمة، متصلة بآخر الكلمة. بدنا نحط العين ن باء. انتبهتوا كيف مسكت الباء؟ مسكت النون، الباء والعين، صاروا ماسكين بعضهم كأنه حد بعضهم، ماسكين بعضهم وعم يلعبوا، وطلعوا لنا كلمة نبع. نبع، نون، الباء والعين. صرنا نعرف نكتب كلمة نبع. نبع، نبع. الصورة الثانية، يلا شو هيدي؟ ما هذا؟ زنار. أحسنتم، زنار. رددوا الكلمة وبأعلى صوت واسمعوا كتير منيح الكلمة يلي عم بتطلعوها من تمكن. زنار، زنار، زنار. فإذا شو أول صوت؟ شو أول صوت طلعته لفظته وقت قلت كلمة زنار؟ شو أول صوت؟ زنار، زنار. أحسنتم. زي ز ز ز، تذكروا؟ ز ز. فإذا شو تاني صوت؟ رح ارجع اقول الكلمة وقولوها انتم كمان، وركزوا منيح وجربوا، عفوا انتبهوا للصوت يلي عم يطلع من تمنا. زنار، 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 نون. فإذا تاني صوت والنون. زنار، زنار، الألف. وآخر صوت زنار، زنار، الراء. أحسنتم. كلمتنا كلمة زنار مؤلفة من صوت 2 3 4، من حرف 2 3، 4، 4 أحرف. فإذا كلمة زنار مؤلفة من 4 أحرف، 4 أصوات. زنار. أول صوت يلي هو الزي، نحن ما فينا نعمل له شيء لأنه مثل ما بنعرف الزي ما بيمسك من هالميل، الزي بيمسك بس من هالميل، من هالميل بيغبط، ما بده حدا يمسكه. الصوت الثاني يلي هي النون، نحن شفناها بالكلمة قبلها، مزبوط؟ تذكرتوا؟ النون كيف شكلها؟ ماسكة من جهة واحدة. زنار. مين بدها تمسك؟ طبعا بدها تمسك الألف. زنار. والراء كمان طبعا فالتة لأنه ما بتمسك من هون وما بتمسك الألف، تبقى فالتة. زنار، زنار، زنار. يلا قولوا قروها، صرتوا تعرفوا تكتبوا وتقروا. قروا معي. زنار، نبع، نبع، زنار. والصورة الأخيرة تفاح، تفاح. بس بتعرفوا لليوم خلص وقتنا، رح خلي كلمة تفاح للحلقات القادمة ونتعلم كيف نكتبها. بس هلأ رح نعمل مراجعة سريعة على صوت الحاء. اسمها الحاء وصوتها ح، اسمها الحاء وصوتها ح، وشفناها كيف بتكون مطبوعة بالكلمة. وما تنسوا نحن كيف بنكتبها، نكتبها مسكرة مثل المثلث، مسكرة، ما تنسوها. والماسكة من جهتين، شو بصير؟ بإيدها بتفتحها. تمرنوا عليها كتير منيح بالبيت، جربوا اكتبوها كذا مرة لتحفظوها كتير كتير منيح. وهلأ أنا صار وقت لكم إلى اللقاء، بس طولوا بالكم بعد ما خلصنا عنا أغنية الأبجدية، اسمعوها واحفظوها.